السلام عليكم. صباح الخير عليكم. واش تطلع علينا من تما ما تقدرش. واش راك؟ نهضروا معاك. ايه افتح نهضروا معاك. انا صبرنا بزاف، صبرنا بزاف. انا اللي حاب نطلع للدار نروح نشوف. والو الدار مغلوقه. لا لا نروح نروح نطلع للدار نشوف. خليناش ندخلوا. اسمح لي دقيقة. Non non ندخلوا ولا ما ندخلوش؟ risqué بالخدمة تاعي. لا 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 دوك المعلمة المعلمة. مخبي تما رحم بابك. لا لا المعلمة المعلمة جات عاودت لك قالت لك راسهم ما تخليهمش يدخلوا. C'est quoi le problème؟ ما تخليهمش يدخلوا. شكون اللي قال لك ما تخليهمش يدخلوا؟ هضرت معاك انت المعلمة؟ وقتاش جات معلمه؟ جات ما عندهاش واحد ربع ايام اللي جات لها. واش قالت لك؟ قالت لي ما تخلي حتى واحد يدخل. شكون حتى واحد؟ كاع ما على باليش انا. بصح حنا عندنا حكم قضائي. لا لا جايين هكا كبر. لا لا حنا رانا فرينا. عندنا حكم قضائي باش ندخلوا. رانا فرينا وربحناها في الشهر. راهي عارفه. واش حاب نقول لك؟ نروحوا بلغوها وهضروا معاها. راهي يا ودي مبلغه، يا ودي مبلغه، زين ما تخليناش ندخلوا دوك انت. نشوف نعيط لها، نعيط لها التليفون. انا تحب نخليك. عيط لها، عيط لها دقيقة دقيقة. ماشي تخليني هكذا يا رسول، ماشي تخليني هكذا. تدخل غدوه ما تدخلش. ايه هذه هي، هذه هي، هذه هي. انت شفتنا حنا داخلين خارجين ولا لا؟ لا احنا سكننا فيها ولا ما سكناش فيها؟ سكننا صح. انت خدمت في دارنا ولا ما خدمتش؟ خدمت لنا انت والناس واحد اخرين. انا ما هربتش من الحق. وكيفاش؟ Est-ce que هذه دارنا ولا ماشي دارنا؟ دوك انا هي ما جاتش قالت لي ما تدخلش، انت اللي راك تقول. انت راك تقول. وانت راك تقول باللي هي قالت لي ما يدخلوش. عيط لهم، عيط لهم، ماذا بك تعيط لهم. الحالة التي أمامنا ليست الوحيدة، فجولتنا ببلدية بودواو جعلتنا نكتشف ضحية أخرى. سكنت pendant 2 ans. D'accord. 2 ans et quelques. ومن بعد à chaque fois madame تجيب لنا les actes تاعنا، جبنا les actes تاعنا ما كاش ما كاش ما كاش. À chaque fois تقول لي نجيب un expert يدير لنا ال EDD à chaque fois à chaque fois. ومن بعد كيما يقولوا لحقنا au point ولينا ما خلاص، تعيط لها في التليفون ما ترفدش عليك، ما تحوس عليها ما تلقاهاش. مدة شحال؟ مدة بالك واحد une année وانا معاها نحوس عليها. الاخر ديرينا مدام هكذا هكذا، à chaque fois تلقانا حجه، à chaque fois راني مريضه، à chaque fois هكذا، à chaque fois هكذا، à chaque fois هكذا. ومن بعد انا وجارتي on a décidé باش نجيبو ندخلوا معاها عن طريق العدالة. D'accord. رحنا العدالة. اسمح لي، انت سكنت مده عامين ونص في الشقة تاعك. اه. طرداتك ومن بعد؟ طردتني انا عمه. بعد سماع شهادات هذا الاخير فضلنا هذه المرة مرافقته للبناية. واش راك؟ السلام عليكم. Ça va؟ لاباس بخير. لاباس ça va لاباس والله غير لاباس. واش راهي دارك؟ كبر هذاك وشنو؟ ما قالوا لك والو؟ والله ما قالوا لي حاجة اخويا طاهر. واش حابين دوكا تشري الدار بدراهمك وتعشي هكذا؟ والله غير رانا ملاح على بالك. والله غير رانا ملاح. تدخل ولا كيفاه؟ دوك انا نخليك تدخل، الكاميرا كاينه. تجي تفيري الكاميرا ودخل الطاهر، ها نولي انا في ال risque. لا لا ما نجيب لك حتى مضرة، والله ما نجيب ما يا اخي قلت لك والله ما نجيب لك مضرة. إيه. فهمت؟ حاب نعيط للاخر يعيط لها خلاتك تدخل نخلي. شكون؟ العادل. عادل ما عنديش ال numéro. عمي انا شريت على عادل. بصح ما عنديش عادل. واش دخلوا عادل؟ ما عنده حتى علاقة. عادل شوف وين وصل. Demander حقك، اعطيني كواغطي ما يخلوكش تدخل.